السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لازلنا مع التمارين بلغة البرمجة سي، والآن معنا التمرين رقم 3. يقول التمرين: étant donné un nombre entier positif, écrire le programme C qui permet d'afficher les diviseurs de ce nombre. أي نعطيه العدد ويعطينا قواسم هذا العدد. لهذا سوف نبرمج هذا التمرين بلغة برمجة C. So keep watching guys. نأتي إلى هنا، نقوم بتعريف متغير لوضع فيه العدد مراد حساب قواسمه ونسميه number، وكذلك نعرف متغير A لاستعماله في الحلقة. نأتي إلى هنا نقوم بما يلي: for A يساوي الصفر أو الواحد، A أصغر أو يساوي number، و A plus plus. ونأتي إلى هنا في الأعلى نقوم بكتابة print f enter the number لإدخال العدد مراد حساب قواسمه، ونقول له scan f pourcentage d هكذا pourcentage d فاصلة عنوان number. ثم نأتي لهنا نكتب print f ونكتب مثل ما قال لنا les diviseurs de ce nombre. Ça veut dire les diviseurs de pourcentage d sont، ونفعل هكذا فاصلة ونكتب number أي لوضع النمبر في مكان pourcentage d، ثم فاصلة منقوطة. نعود هنا إلى الفور. ماذا نقول له؟ نقول له if number تقسيم أو divide by e يساوي صفر. وهنا عفوا ليس تقسيم وإنما موديل أي باقي قسمة التقليدي. if هذا يساوي صفر ماذا نعمل؟ نقوم بكتابة الإي وهو قاسم هذا العدد print f pourcentage d وأنتي سلاش n للعودة إلى السطر ونكتب E. هذا هو البرنامج. نرى إن كان هناك أخطاء في الكتابة أم لا. ماذا يقول لنا؟ undefined print. نعم، نفس الخطأ السابق، لا يوجد print وإنما print f. نعود تكرار هذا error 0. نقوم بتشغيل البرنامج، نقوم بكتابة 12 فيقول لنا قواسم العدد 12 هما 1 2 3 4 6 و12. نعيد مرة أخرى ونعطيه مثلا 18 يعطينا 1 2 3 6 9 18. البرنامج يمشي بشكل جيد. هكذا نكون قد أتممنا هذا التمرين. في انتظار التمارين المتبقية هنا. إلى ذلكم الحين أستودعكم الله، فدمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.